البنات غادي تشوفوني خديت الضفار، ياك. انا من نوع البنات صراحة اللي ما عنديش مع le gel ولا les vernis permanents، حيت البنات كتاثر الضفر ديالنا بزاف. صراحة خديت هادو كما كتشوفوا. هنا كنت حايره اش من لون غادي ندير، في الاخير راني درت هذا كتشوفوا هنا راه سميتو. صراحة جاوني top de top في يدي الصراحة، اللي شافهم كيقول لي واش مركبة دايرة le gel، وانا صراحة دايرة غير الضفار. جاو غزالين البنات وكيبانوا يعني عاديين البنات. هادو فني، وقت ما بغيتو تحيدوهم راه كتحيدوهم، راه كدوز واحد المدة ديالهم وكتحيدوهم. هنا كنت خديت جوج، هذه صراحة كنت كنقول واش هاد اللون ولا هاد اللون، في الاخير اختاريت هاد اللون حيت كانت عندي واحد المناسبة. غادي تشوفوني هاد زعما هادشي كامل اللي خديته على اساس ان كانت عندي واحد المناسبة، وقلت لا صراحة الحاجة اللي عجبتني هي البنات هاد déodorant بالضبط البنات، هادي ديال نيفيا 72 ساعة. عرفتي ريحتها غزاله البنات، غير جربوها فنه فنه ريحتها، وعنده الاثمنه مناسبين. بالنسبة للبنات كما قلت لكم الا ما قديتوش يعني كتزعموش على هاد les produits، زعموا غير على هاد les produits ديال les déodorants bain douche. هادو البنات عنده زعما على ضمانتي غزالين البنات، هذيك راه جربتها زوينة. خديت البنات كذلك هاد ال pinceau كما كتشوفوا، خديت هاد ال pinceau وخديت هاد المجموعة البنات ديال ال pinceau، حيت صراحة كنت صوبت هكا المكياج غير في الدار، وداكشي علاش البنات خديت المكياج، حيت انا ماشي من النوع اللي ديما البنات كندير المكياج، يعني المكياج ديالي اللي زعما ديال ديما، يعني ماسكارا كحل صافي l'écran crème hydratante، هذاك هو المكياج ديالي ديال ديما. يعني ما كنديرش هكا les fonds de teint ولا les poudres ولا les fards à joues يوميا، وهكا شي مرطب ديال الفم، وهكا شي عكير ولا gloss خفيف هكا ديال ديما. بالنسبة هكا البنات هادو كانوا صراحة عندي شي وحدين قلال، وقلت من الاحسن ناخذ هكا يبقاو ليا حتى لا كانت جات شي مناسبة، حيت لقيتهم عنده البنات بالثمن اللي زوين البنات، الثمن اللي قلت لكم رخيص اللي زعمني. خديت شحال من حاجة هنا البنات. خديت هاد البودر ديال Fit Me صراحة زوين، راه appliquيت على وجهي. هادشي كلشي البنات اللي غادي نشارك معكم في هاد la vidéo راني déjà استعملتهم كما شفتوا، راه استعملت عاد جربت. صراحة هاد البودر زوين ديال Fit Me كما كتشوفوا، الثمن ديالو هذا وقيلا شي ما بين 15 درهم وقيلا حتى 20 درهم على ما اظن، حيت انا في الاخر البنات راه جمع ليا ال total ديال كلشي. وخديت البنات هذه ديال سيفورا كما كتشوفوا، هذه صراحة ما احتاجيتهاش حيت خديت مازال les palettes، ما احتاجيتش هذه في الاستعمال ديالها، راه باقا كما كتشوفوا. نقدر تجي شي مناسبة ونحتاجها، علاش لا. هانتوما تقدروا البنات تراسيو بها حتى حجبانكم بحال هذا اللون هذا اللي mat، تقدروا تراسيو بها حتى الحجبان ديالكم كما كتشوفوا، كتجي على هذا الشكل. وخديت البنات هذا البودر، انا خديت البنات غير باش ن dépanner، راه ما خديتش شي حاجة اللي تقولوا واو، هذا خديت غير باش ن dépanner المناسبة. وصراحة هذا البودر شوفوا la texture ديالو زوينة، ها نتوما كيعطي واحد اللوين ماشي داك ال rose indien foncé، اللون كيبان عادي. وخديت كذلك البنات هاد المبرد، صراحة انا كيعجبوني هادو، déjà عندي غير خديتو هكا نستعمل. وخديت البنات هادو ديال الشفرات ديال الحلاقة، هادو البنات خديتهم من عنده حتى هما زوينين. خديت البنات كذلك هادي زيت جونسون، باش عرفت البنات انا كيدير الاثمنه اللي مناسبة بزاف بزاف. هاد زيت جونسون والله سولت déjà غير مالين المكياج البنات، كاين اللي كيقول لي 30 درهم 28 درهم، هو البنات ما بين 12 درهم حتى 15 درهم عنده زيت جونسون، وراه فيها البنات les dates وفيه كل شيء. هانتوما هكا كنحتاجو دابا هاد زيت جونسون، كنحتاجو هكا les masques les gommages البنات. وخديت البنات حتى هادي نحلها معكم، راه قلت لكم خديت هاد الشيء وكانت عندي المناسبة غير هادو البنات ديال المكياج اللي استعملت، وهذا استعملته زوين شوية. صراحة غزالين. هذا البنات كديري فيه الزيوت اللي غادي ديري وكتشقي به شعرك البنات هكا. صراحة غزال غزال البنات، غزاله هذه كانت عاجباني، ديما كنلقاه ب 13 درهم 15 درهم، هو عنده قيله البنات بشي 10 دراهم، يعني ناقص البنات في البياسه، ناقص 3 دراهم 5 دراهم في الحاجة. هادشي مقارنة مع مالين الماكياج، ماشي parapharmacie. هذه البنات خديت هاد الماسكارا ديال Essence، حتى هي غزاله البنات كما كتشوفوا هانتوما، زوينة. هذه ما لقيتش عنده الصراحة الزرقاء، حيت راه كيتقطيو عنده البنات هذا صحاب الجملة بزاف، راه ما لقيتش عنده. خديت هذه ديال Essence، راه هما لي الماكياج البنات دايرين لها 40 درهم، راه هو داير لها غير شي كدا و20 درهم. وخديت البنات هاد البروصه للشعر كما كتشوفوا، يعني خديت البنات حويجات اللي خديت البنات من عنده. هذه ديال la cire ديال العسل، كتعجبني انا هذه ديال العسل ولا الغوزيه هكا. انا البنات بالنسبة la cire كنديروا اليديه والرجليه، صراحة زوين زوين la cire اليدين والرجلين. هنا البنات خديت هاد bain douche موزة، هذا غزال غير جربوه، واحد الريحة البنات فيه روعه روعه روعه. راه هادو راه الاثمنه ديالهم في grande surface راه طالعين، ما كاين غير 40 45. اللوكس حتى هو، الا بغيتو نشارك معكم كاع les bains douche اللي غزالين نشاركهم معكم في فيديو خاص البنات. صراحة هذا top. كاين شي bain douche ات البنات كطيعي فيهم فلوسك، صراحة لا علاقة البنات. هو عنده les bains douche لي زوينين. خديت البنات حتى هاد ال contour ديال Fit Me، هذا استعملته البنات، عطاني واحد texture زوينة باش تعرفوا راه استعملته، راه هرستو كما كتشوفوا، ها كيعطي واحد اللون زوين. راه درتو البنات في المكياج، اللي شافني كيقول لي واش دايرة المكياج عند شي make-up artist، وانا راه صوبت غير في الدار زعما ب les produits اللي زعما رخاصه، ماشي شي produits غاليين، بحكم ما كنديرش انا المكياج ديما البنات في سميتو في مكياج الاستعمال اليومي، كندير غير هكا الا كانت شي مناسبة، يعني ماشي من داك النوع اللي كنشري مكياج البنات غالي، كنشري مكياج اللي غادي ندوز به فقط مناسبة ولا هذا وصافي. هنا البنات هادو ديال les vitamine C، déjà البنات مجرباهم، البنات اللي عندهم هكا الحبوب ولا les taches في الوجه زوينين. حتى السيروم البنات ديال vitamine C زوين، غير ما لقيتوش عنده. هذا جيل مقشر ومرطب زوين البنات، هذا soin ديال vitamine C حتى زوين البنات، غير جربوه على ضمانتي. الا لقيتو عند شي مول ماكياج، انا كنهضر على البنات، سواء انا راه بشرتي البنات حساسة وجربتهم وجا معايا، غير كل وحده وكتعرف شنو البشرة ديالها شنو كتحتاج. هنا شريت البنات les palettes باش خدمت، خديت هادي. بغيت انا شي حاجة اللي فيها الوان ترابيه، ما تكونش البنات مشعشعه وهذا. خديت هادي، راه غتشوفوني راه déjà مستعملة highlighter، مستعملة هادو. خدمت بالوان ترابيه البنات. خديت هادي وخديت حتى هادي اللي brillant، راه استعملت هذا صراحة زوين، كيعطي واحد النضارة في العين غزاله البنات. ندوز هنايا البنات، شنو خديت اخر؟ خديت هكا هاد القلم كيعجبني صراحة نكحل بيه، واخا الثمن ديالو رخيص، ولكن انا صراحة كنكحل بيه من شحال هادي. غزاله البنات، يعني كلشي البنات اللي شافني كيقول لي باش كتكحلي. وهذا البنات واحد اللوين فيه رائع، شوفوا اللون ديالو هذا. يعني راه قلت لكم البنات انا راه ما اختاريت، ما خديتش شي ماركة البنات. هذه كاريتي زوينة، شوف ورطيطبه البنات، راه ما كيخليش البشرة هذا les lèvres ديالك ناشفين. وخديت البنات هذا حتى هذا واحد اللون ديالو غزال، هانتوما اللون ديالو كيجي لهذا الشكل زوين زوين بزاف هذا. هذا البنات بالنسبة لي انا اللي استعمل اليوم، ما كنحملش شي حاجة اللي مشعشعه هو ولا هذا. بالنسبة لي هكا الاستعمال اليومي هكا في الدار، يعني كنت خارجه ولا سميتو زوين وريحته غزاله البنات. هذا كما تشوفي هذا ديال Kiss Beauty. وخديت البنات حتى هادي كتجي على هذا الشكل. هادي البنات باش زوينة كتحطوها البنات في الثلاجة ياك، وقت ما يعني غادي تنعسوا وغادي تدهنوا السيروم ديالكم، اي سيروم اللي كان عندكم ولا اي فيتامين، الا استعملتوا هذا ديال vitamine C هذه تكون في الثلاجة باردة البنات، ونبقاو نستعملوا ماساج هكا، يعني هكا نطلعوا البشرة ديالنا، كتجبد لينا البشرة ديالنا غزال غزال. غير جربوا اكيد غادي يعجبكم. هادي راه الثمن ديالها البنات راه ماشي طالع في الثمن، غير هكا حويجات بحال هادو كيكونوا عندنا زوينين كينفعونا البنات اكيد. وهنا البنات شنو خديت اخر؟ خديت هذا البنات كتحيدوا به les points noirs، الثمن ديالو البنات شي 3 دراهم على ما اظن. هكا كتحيدوا به les points noirs زوين هكا البنات، خصوصا في هاد الوقيته كنبغيو هكا حويجات البنات اللي ينفعونا كما كتشوفوا. يعني ضروري البنات المراة اللي ما كتخرجش بزاف وهذا، يعني عوض ما تمشي للصالون ديري soin de visage في الصالون وهذا، ديري في الدار وفري عليك الفلوس. كانت عندك شي عراضه ديري مكياج في الدار وفري عليك الفلوس ديال المكياج. يعني دابا المكياج في الصالونات راه طالع البنات في الثمن، la cire عاوتاني في الصالونات طالع عليك في الثمن. يعني شي حوايج اللي بساطين ديروهم في الدار البنات، من الاحسن شري ال produit ديالو بحال البنات. غير بالنسبة ليا انا في الاول فاش كنت كندير la cire في الصالون، يعني كطيح ليا la cire complète تقريبا شي 100 150 درهم ياك. هادشي نقولوا مرة في 15 يوم ولا مرة في 20 يوم، كل 20 يوم ولا كل شهر كاع نديرو 150 درهم. الا شريتي l'appareil ديال la cire دابا راه ولاو رخاصين، راه دايرين ما بين 80 درهم حتى 100 درهم ديال la cire. بغيتو نشاركها معكم في شي فيديو راه نشاركها معكم. وخذوا هادو البنات راه دايرين هو حسبها ليا وقيله بشي 8 ديال الدراهم، انا كنت كنشريها ب 15 حتى 13 درهم 15، وكتشري باكية ديال الاوراق يعني بشي 20 درهم وكتدي لك البنات. راه هادي راه ديري منها 2 مرات في الشهر ولا حتى شهرين، يعني الا كديري غير يدك ورجلك راه كتدي لك يعني مرة في شهر ولا مرة في 15 يوم راه كتدي. هادي راه تدير لك اليدين والرجلين راه شي 4 المرات، يعني راه كتدي البنات هادي كتستعمليها وكتشريها واحد الشهرين وكتهناي منها، عوض ما تمشي كل شهر ديري la cire في الصالون. هادشي غير البنات بغيت نشاركو معكم. عاوتاني ال soin de visage كديريه في الدار كتهناي البنات منه، يعني هكا شي حوايج اللي غادي ديريهم في الدار كتستافدي منهم اكثر ما تمشي ديريه في الصالون. من الاحسن هكا يكونوا عندك هكا ال produit ات باش تخدمي في الدار وما فيها باس البنات. مرة في الشهر نديرو هكا، نديرو واحد ال montant ديال les produits، يعني هكا واحد ال montant ديال ال produit اللي ناخذو هكا يبقى لينا زعما هكا ال produit ات، ماشي ناخذو داكشي اللي غادي يضيع لينا وهذا، لا ناخذو هكا حتى حويجات. انا راه شاركت معكم هكا الفيديو حتى حويجات اللي غيبقاو لكم ديال ديما، بحال دابا هاد البروصه هادي كما كتشوفوا هادي هنايا كنشدو كنديرو هاد الجيل، هاد الجيل ديال ال gommage كما شفتوا كنديروا هاد الجيل وكيهبط لنا هنا ال produit مع سميتو وكنغسلو به وجهنا، كنسدو هكا وكنغسلو البنات به وجهنا هكا. عرفتي راه فن البنات الوجه كما كتشوفوا هكا. حويجات البنات اللي بقاو ليكم يعني تشريو، انا ديما كنبغي نشرح لكم اننا الا شرينا الحاجة نشريو ونعرفوا اش نشريو، ماشي نشريو ونضيعوا حوايج، يعني شي حوايج اللي ما غنستعملوهمش. بحال مثلا نشريو قوة les palettes، انا صراحة والله كون ما كانت عندي المناسبة ما غاديش نشري هاد les palettes صراحة. يعني انا غير من يعني المناسبة داكشي علاش شريت هاد les palettes، يعني بدون مناسبة ما غاديش نشري هاد les palettes. بالنسبة هذا. هذا ديال الصباغه كناخذ، يعني كناخذ هاد القرعة كتدي لي واحد شهر على الاقل شهرين ماشي مشكل. les déodorants يعني كنستعملهم شي حوايج الاستعمال اليومي كناخذهم. اما شي حاجة اللي يعني زايدة ما كناخذهاش البنات باش نكونوا واضحين. وهذه هي المشتريات ديالي في هذا الفيديو، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة ظريفة عليكم. بالنسبة لل montant ديال هاد المشتريات هذه تقريبا 340 درهم حتى 350 درهم، ما عقلتش بالضبط exact، ولكن هذا هو الثمن ديالها، ما فيتاش هاد الثمن 350 درهم. انا قلت لكم هاد 350 درهم يعني، ومازال فيها واحد الريحة ديال ولدي صغيرة، يعني ما شاركتهاش معاكم. ولكن راه هاد المشتريات البنات ديال هاد المكياج يعني راه تستعملي، كاين اللي يستعمل يومي، كاين اللي غادي يبقى لك البنات هكا. بغيت نوضح لكم اكثر ان بحال هاد le produit اللي كنشريو ولا بحال هكا les machines اللي غادي ناخذو ديال la cire ولا هذا كيبقاو لكم ديما، ما تندموش الا خسرتو فيهم الفلوس، والله عن تجربه. ونتمنى la vidéo ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة ظريفة عليكم، وما تنساونيش من les likes ديالكم والتعليق ديالكم الزوينة اللي كتشجعني نعطيكم اكثر واكثر. والى اللقاء الى فيديو جاي ان شاء الله.